ألين، إليان، هل تودين سماع قصة مشوقة عن مغامرات في أعماق البحار؟ نعم، أحب سماع القصص. أخبريني. حسناً، في يوم من الأيام كانت هناك سمكة صغيرة وشجاعة اسمها لينا. كانت لينا تعيش في بحر واسع وجميل، وكان لديها حلم كبير في استكشاف الكهف السحري الذي يحكي عنه الجميع. هل كانت لينا خائفة؟ قليلاً، لكنها كانت مصممة. في أحد الأيام انطلقت لينا في رحلتها، وفي طريقها قابلت سلحفاة كبيرة وطيبة اسمها تيتا. وماذا قالت تيتا؟ قالت تيتا: مرحبا لينا، إلى أين تذهبين؟ أجابت لينا: أذهب لاستكشاف الكهف السحري، هل تريدين المجيء معي؟ وهل ذهبت تيتا معها؟ نعم، وافقت تيتا وذهبت معها. بينما كانتا تسبحان في المياه العميقة، بدأ البحر يزداد ظلاما، وسمعتا أصواتا غريبة. أصوات؟ ماذا كانت تلك الأصوات؟ كانت أصوات حيتان عملاقة. شعرت لينا بالخوف، ولكن تيتا هدأتها وقالت: لا تخافي يا لينا، الحيتان ودودة هنا. ثم ظهرت الحيتان العملاقة، وواحدة منها قالت: مرحبا، نحن هنا لحمايتكم، نحن نعلم عن الكهف السحري وسنساعدكم في الوصول إليه. يا لها من مغامرة! ماذا حدث بعد ذلك؟ واصلت لينا وتيتا رحلتهما برفقة الحيتان. عندما وصلوا إلى الكهف السحري، وجدوا بابا كبيرا مصنوعا من اللؤلؤ، ولكنه كان مغلقا بشدة. وكيف فتحوا الباب؟ تذكرت لينا أن والدتها أخبرتها أن تفتح الباب تحتاج إلى قول الكلمات السحرية: أفتح يا لؤلؤة. فقالت لينا الكلمات، وفتح الباب ببطء، وكأن سحرا يحدث. واو! وماذا وجدوا بالداخل؟ عندما دخلوا رأوا كهفا مليئا بالكنوز البحرية اللامعة، ولكن فجأة ظهر أخطبوط ضخم وقال: من يدخل كهفي يجب أن يجيب على لغزي ليأخذ كنزي. ليان، وهل تمكنوا من الإجابة؟ نعم، طرح الأخطبوط لغزا صعبا، ولكن بفضل تيتا وحكمتها استطاعوا حله. منحهم الأخطبوط نجمة بحر ذهبية سحرية، قالت لهم: هذه النجمة ستمنحكم القدرة على التحدث مع جميع مخلوقات البحر. يا لها من هدية رائعة! نعم، وعادت لينا وتيتا إلى بيتها وهما سعيدتان جدا، ومنذ ذلك الحين أصبحت لينا مشهورة بمغامراتها الرائعة، وكانت تخبر الجميع عن الكهف السحري. شكرا يا ألين، أحببت القصة كثيرا. على الرحب والسعة. إليان، الآن حان وقت النوم، لنتحضر لمغامرة جديدة غدا.